Hello everyone and welcome again to our series Clinical Science in Medicine. راح نبدأ بسلسلة من المحاضرات أو سلسلة من الفيديوهات طبعا عن الهارد ساوندز والابنورماليتيز مالتها. الهارد ساوندز أغلبكم تعرفوها، أغلبكم تعرفون الأسباب مال النورمال مال أكيد الابنورمال هارد ساوندز وتنسألون بيها سواء بالامتحانات النظرية أو حتى بالأورال والأوسكيز، تنسألون عن الابنورمال هارد ساوندز وتنسألون عن أسبابها. بس الحقيقة القليلة اللي يعرفون شلون دا تصير ذني الابنورمال هارد ساوندز وشنو الميكانيزم اللي مسؤول عليها. وهو هذا الهدف من هاي السلسلة، إنه نشرح الميكانيزمز مال الكلينيكال ساينز الشائعة واللي بالعادة هي ما تنشرح بالكلية، ما تنشرح شلون دا تصير ذني الابنورماليتيز. فإذا بهاي السلسلة مال الفيديوهات احنا ما راح نطلع لكم أصوات ونخليكم تسمعوها ونقول لكم هذا هو the first hard sound and this is the second hard sound and إنه this is a loud first hard sound and this is a soft S2 وهكذا. تمام؟ اللي راح نسويه إنه راح نشرح الميكانيزم اللي دا يصير بيها ذني الهارد ساوندز والابنورماليتيز مالتها. أما ذني الأصوات فتلقون موجودة على اليوتيوب، يعني مقاطع كثيرة ممكن تلقوها وتسمعوها بيها. نبدي بالبداية في الانترودكشن على ذني الهارد ساوندز. hearing abnormal hard sounds are difficult. الحقيقة هو فشي صعب انه تلقي abnormal hard sound، وهذا عادة يكون في السبب للفرستريشن لطلاب المرحلة الثالثة والرابعة اللي هسه هم بدأوا بالباطنية، يتوقعون انه راح يلقون الابنورمال هارد ساوندز بسهولة ويعني مباشرة. الحقيقة سماع ذني الأصوات هو فد شي كلش صعب ويراد له practice many times. تمام؟ أكثر سبب شائع لأنه إحنا ما نقدر نميز الابنورمال هارد ساوندز إنه ما نسمع كفاية للجست. يعني إذا أنتوا تروحون إلى typical clinical session مال الميديسن تشوفون بأنه الطالب عنده يعني 30 ثانية إلى دقيقة حتى يفحص المريض مثلا for example cardiovascularly ويقعد انه يسمع الهارت مالته. تمام؟ هذا الوقت نهائيا مو كافي حتى يلقي الابنورمال هارت ساوندز. الابنورمال هارت ساوندز ما تنسمع يعني مباشرة الا اذا كانت كلش واضحة. تمام؟ فاذا حتى انت تقدر تلقي الابنورمال هارت ساوندز خصوصا الاشياء السبتل مثلا splitting of the S2 على سبيل المثال or فد subtle galloperism، هذني حتى تسمعهن لازم انه انت تحط السماعة بكل مكان من الاماكن اللي تسمعها الفور areas of cardiac auscultation، تحط على الاقل نص دقيقة الى دقيقة بهذا المكان وحده. واللي هو اذا احد يسويها يعني الحياة الواقعية ظلت بوا عليه هذا ايش يسوي، يعني ايش دعوه هالقد يسمع. بس هو هذا الصحيح، انه انت حتى تلقيهن يراد لك فترة طويلة تسمع للجست مال البيشنت حتى تقدر انه تميز النورمال من الابنورمال هارد ساوندز. اما مجرد انه تحط السماعة على المايترال ورد ثانيتين تروح للترايكاسبيد this will not be enough حتى انت تلقي الابنورمال هارد ساوندز. ملاحظة أخيرة، بما أنه يعني أغلب الطلاب ممكن أنه في حالة أنهم ما عرفوا يلقون الابنورمال هارد ساوندز يبدون يحسون أنهم ما يعرفون يسوون clinical examination، هم راح يخلون يعني راح يصيرون أطباء مو ناجحين، راح يصيرون يعني bad diagnosticians. this is not right. تمام؟ الحقيقة خلينا نحكي بصراحة، الهارد ساوندز والابنورماليتيز مالتها هي حاليا of historical interest rather than انه تستعمل بالحياة الواقعية حتى نشخص الكارديوفاسكولار ديزيزز. يعني اغلب الكارديوفاسكولار ديزيز الحق بالوقت الحالي تشخص عن طريق الايكو كارديوغرافي، مو عن طريق انه تسمع مثلا فور اكزامبل لاود اس1 حتى تشخص الميترال ستينوسيس. تمام؟ بس مع ذلك هاي مو حجة انه احنا ما نسوي براكتس وانه احنا ما نعرف انه شلون نلقي على الاقل النورمال هارت ساوندز او الابنورماليتيز الواضحة يعني هارت ساوندز اللي هي مثلا S3. المفروض انه انت باي كلينيكال اكزامينيشن على الاقل تقدر تعرف الابنورماليتيز الواضحة السهلة اللي هي الS3، وحتى هاي الواضحة السهلة يراد لها براكتس حتى انت تقدر انه تلقيها، خصوصا بالفترة اللي بالبداية لازم تتعود على النورمال هارت ساوندز حتى تبدي تقدر
تشوف إذا أكو abnormalities بيها. تمام؟ بهذا الفيديو راح نبدي بأول heart sound اللي هو ال S1 the first heart sound. راح نتعلم هذا ال first heart sound شلون ده يصير، ليش ده يصير، وشنو الابنورماليتيز اللي ممكن تصير بيه، وشنو السبب أو الميكانيزم المسؤولة عن هاي الابنورماليتي. Okay, so what is the first heart sound? The first heart sound, or the S1, is the sound of a closure of the mitral and the tricuspid valve during the transition from diastole to systole. يعني احنا بالهارت مثل ما تعرفون during the cardiac cycle اللي اخذتوها بالفيزيولوجي عندنا diastole وعندنا systole. الدايستولي هي البيريد اللي يملي بيها الفنتركل مثل ما متفقين، أما السيستولي هي البيريد اللي يصير ejection of a blood لما يصير عندي left ventricular contraction or right ventricular contraction ويطلع الدم من الهارت ويروح إلى الأيورتا and also into the pulmonary vessels. تمام؟ زين. خلال عملية الانتقال بين الدايستولي اللي هي البيريد اللي يملي بيها الفنتركل والسيستولي اللي هي البيريد اللي يصير أدي بيها ventricular contraction ينسدن the knee valves اللي هي الميترال valve بالleft side of the heart and the tricuspid valve وين right side of the heart. منطقيا ليش ينسدن the knee valves؟ the knee valves ينسدن حتى يمنع عن رجوع الدم من الفنتركل إلى الأتريا، من ال left ventricle إلى ال left atrium ومن ال right ventricle إلى ال right atrium. هاي منطقيا ليش the knee valves ينسدن. بس هو الفالف يعني مو فشي واعي، مو فشي عنده كونشيسنس ويعرف انه اوكي هسه صار عندي سيستولي خلنا نسد حتى امنع رجوع الدم. لازم اكو فد فيزيكال فورس تسد هاي الباب او تسد بالضبط، يعني هو فد باب بين الاتريوم والفنتركل. فاذا هو شنو هو الفيزيكال برنسبل اللي مسؤول عن الميترال اند tricuspid valve closure؟ الفيزيكال برنسبل هو كالاتي: احنا لما يبدي يصير عندي transition from the diastole to the systole الليف ventricle يبدي يصير بي contraction. تمام؟ لما الليف ventricle يبدي يصير بي contraction راح يبدي يزيد ال pressure within the left ventricle، يزيد الضغط داخل الليف ventricle. فبالمومنت باللحظة اللي ال pressure داخل الليفت ventricle يعبر يصير أكثر من ال pressure اللي موجود بالليفت اتريوم، ونفس الشيء بالرايت سايد من الرايت فنتركل والرايت اتريوم. يعني باللحظة اللي الفنتريكولار بريشر يعبر يصير أكثر من الاتريال بريشر، هذا الفنتريكولار بريشر راح يسد هاي الباب. يعني كأنما أكو اثنين متقابلين على باب. تمام؟ كأنما أكو باب أنت واقف بجهة واكو شخص ثاني واقف بالجهة الثانية وكل واحد دا يدفع بهاي الباب. لما الليفت فنتريكولار بريشر لما الدفعة مالتك تكون أقوى من الليفت اتريال بريشر، أقوى من الدفعة مال الشخص المقابلك، الباب هاي راح تنسد. تمام؟ فبالتالي باللحظة اللي الليفت فنتريكولار بريشر، راح نركز حاليا على الليفت فنتريكل وهسه أقول لكم ليش. لما الليفت فنتريكولار بريشر يعبر الليفت اتريال بريشر راح ينسد الباب، راح ينغلق الميترال فالف عندي. تمام؟ فإذا الفيرست هارت ساوند هي الكلوجر مال الميترال والترايكاسبيد فالف during the transition from the diastole to the systole. زين. مثل ما تعرفون ال S1 is a normal heart sound، يعني it is physiological heart sound. Okay? So مو مثل for example S3 or S4 اللي هي عادة تكون pathological. This is a physiological heart sound. وكل ما تحط السماعة على فد مريض أو فد شخص عادي مفروض إنه أنت تسمع ال S1. تمام؟ هسه نذكر بعض المعلومات عن ال S1. ال S1 is predominantly determined by its mitral valve component. يعني السدة مال الميترال valve أقوى من السدة مال tricuspid valve. ليش؟ لأنه ببساطة left ventricular force، الضربة أو ال pressure inside the left ventricle أو القوة مال left ventricle أعلى من القوة مال right ventricle. فبالتالي السدة مال الميترال valve تكون واضحة أكثر من السدة مال tricuspid valve. لهذا أفضل area، أفضل مكان نسمع بيه ال S1 هو بالأيبكس. تمام؟ بالميترال area مو بالترايكاسبيد area.
واي؟ لأنه هي السدة مال الميترال فالف اللي هي المين كومبوننت أو هي المسؤولة عن الانتنسيتي of the first heart sound. لهذا يقول لك أفضل مكان يسمع S1 هو بالأيبكس اللي هي هاي الميترال area. مثل ما قلنا إنه الانتنسيتي of S1 قوة السدة مال الميترال فالف، وبالتالي الفيرست heart sound is related to the speed with which the mitral valve closes. يعني كل ما الميترال فالف السدة مالته تكون أسرع كل ما تنسمع بصورة أفضل. تمام؟ زين، شو وقت الميترال فالف ينسد أسرع؟ هذا الموضوع سرعة سدة الميترال فالف تعتمد upon the force of left ventricular contraction at the moment of closure. يعني باللحظة اللي دا ينسد بها الميترال فالف ايش قد قوة الكونتراكشن او ايش قد قوة التقلص مال الليف فنتريكل باللحظة اللي دا ينسد بها الفالف. تمام؟ فإذا يعني وهذا اللي راح يفسر لنا الابنورماليتيز اوف ذا S1. كل ما باللحظة اللي دا ينسد بيها الفالف، باللحظة اللي الليفت ventricular pressure دا يصير أعلى من الليفت atrial pressure، إذا بهاي اللحظة واللي هي لحظة السدة مال الميترال فالف، كل ما الفنتريكولار كونتراكشن بهاي اللحظة أقوى كل ما السدة مال الميترال فالف راح تكون أقوى، كأنما واحد راح يدفع الباب بصورة أقوى. تمام؟ وبالتالي الباب لما راح تنسد راح تطلع صوت أعلى. اوكي، فاذا باللحظه اللي دا ينسد بها الميترال فالف كل ما الليف فنتريكل كونتراكشن الفورس مالته تكون اعلى كل ما السده تكون اقوى. زين، هسه نجي على الابنورماليتيز اوف S1. ممكن ايش نلقى عندي بالS1؟ ممكن نلقي عندي loud S1 يعني السده تكون قويه and this occur in patient with short PR interval، وراح نشرح ليش طبعا. تمام؟ and also in patient with mild mitral stenosis and please this is important. هاي هواية تجي بالامتحانات. تمام؟ اما يسألك عليها بالاورال اما يسألك عليها for example بالنظري، يقول لك loud S1 وين نسمعه بحالة المايلد mitral stenosis. والحقيقة بالميترال stenosis اللاود S1 تنسمع أفضل حتى من الدايستوليك rumbling murmur of mitral stenosis اللي صراحة هو نادرا ما ينسمع. تمام؟ and also in hyperdynamic states then تؤدي إلى loud S1 while soft S1 occur in patient with long PR interval in patient with severe mitral stenosis اللي هنا الفالف يكون calcified. تمام؟ and stiff and also in patient with mitral regurgitation and left bundle branch block. تمام؟ and also other causes of faint heart sounds for example بالبيشنت اللي عندهم COPD or obesity. بذول البيشنت اصلا الهارت ساوندز بشكل عام انت ما راح تسمعها زين including S1 S2 and any additional heart sound. تمام؟ فهي الهارت ساوندز بشكل عام تكون يعني ما تنسمع بصورة زينة. and also there are causes of variable S1 واللي معناها شنو؟ انه معناها S1 مرة ينسد قوي مرة ينسد ضعيف. وهاي أهم كوزز إلها هي ال AV dissociation اللي يصير وين؟ يعني أشهر وحدة بالcomplete heart block. تمام؟ بالcomplete heart block or the third degree heart block يصير عندي AV dissociation and these lead to variable intensity of S1. فمرة ينسد يعني سدة بسيطة مرة ينسد سدة قوية وهكذا. and also in patient with atrial fibrillation. زين، هسه نجي دكتور انت اشرح لي ليش دا يصير عندي loud S1؟ ليش السدة دا تصير قوية مثلا بالشورت بير انترفال or in patient with mitral stenosis؟ شنو العلاقة بالميترال stenosis بالloud S1؟ تمام؟ هي هاي الغرض من هذه المحاضرة. قبل ما ابدي اشرح انه شلون دا يصير عندي loud S1 for example بالبيشنت اللي عندهم mitral stenosis، بس احب اقول لكم بانه هو هاي عادة ما تنشرح. تمام؟ يعني هاي لكم هاي هي معلومة اضافية. والحقيقة حتى لما تروحون على الكتب اللي تشرح شلون دا تصير الكلينيكال ساينس الميكانيزمز مال الكلينيكال ساينس، الشرح اللي كاتبيه صراحة ما تقتنع به. تمام؟ ولما تقرأ تقول يعني مو كلش صراحة يعني أنا افتهمتها أو يعني مو كلش اقتنعت بهذا الشرح. فأنا ما ماخذها من الكتب اللي إنه شلون دا تصير الكلينيكال ساينس، إنما مدور عليها بصورة إضافية وراح أرويكم الميكانيزم اللي شلون دا يصير بيها لاود S1 بالميترال ستينوسز
after يعني a thorough research about يعني this problem. زين، خلينا نجي ونشرح شلون دا يصير عندي loud S1 بالبيشنت اللي عندهم mitral stenosis. باعوا وياي، هذا هو normal patient وهذا patient هو عنده mitral stenosis. then اللي دا تشوفوها قدامكم هي pressure tracings، يعني عبارة عن trace للpressure inside the left ventricle and inside the left atrium. تمام؟ الإكس axis هنا عندي هو التايم، تمام، واللي هو بالتحديد diastolic filling time. and هنا عندي بالواي axis اوكي هو البريشر، اوكي، اللي احنا نسولف عليها الضغط inside the left atrium and inside the left ventricle. تعالوا خلينا نفسرها ذني الجرافس ونفتهم شنو اللي تعني. هنا مثل ما قلنا this is a normal patient. هنا أنا عندي شنو؟ عندي diastole. هاي الفترة كلها هي فترة diastole. هاي الفترة اللي الفنتركل ينملي بيها بالدم. فتشوفون هنا نبدي بالليفت اتريوم ونشوف البريشر بي. مثل ما تشوفون هنا انه البريشر بالليفت اتريوم دا يبدي يزداد شوية شوية. ليش؟ لأنه الليفت اتريوم دا يجي دم from where؟ from the superior. هنا طبعا بالنسبة للليفت اتريوم راح يجي من البولمونري فيسلز، تمام؟ فإذا أكو من البولمونري فينز دم دا يجي إلى الليفت اتريوم during the diastole طبعا، تمام؟ فبالتالي البريشر داخل الليفت اتريوم دا يزيد كلش شوية شوية. أيضا هذا احنا بهاي الفترة الميترال فالف مفتوح، لأن هي هاي الدايستولي الفترة اللي يملي بيها الليفت فنتركل بالدم. فبالتالي الميترال فالف مفتوح، الباب مفتوحة، ودا يعبر الدم منين؟ من الليفت اتريوم إلى الليفت فنتركل. فبالتالي أيضا البريشر انسايد ذا ليفت فنتركل دا يزيد شوية نتيجة أنه دا يتجمع دم بالليفت فنتركل. زين، نجي هنا إلى ال end of the diastole. يعني هنا هاي هي البيريد مال نهاية الدايستولي. مثل ما تعرفون إنه بالبيريد of the end of the diastole يصير عندي left atrial contraction. الليفت اتريوم يسوي contraction حتى شو يسوي؟ حتى الدم اللي موجود داخل الليفت اتريوم وبعد ما واصل إلى الفنتركل يروح للفنتركل، تمام، حتى يدفع الدم من الاتريوم الى الفنتركل. فنتيجه هذا الليفت اتريال كونتراكشن مثل ما تشوفون زاد البريشر انسايد ذا ليفت اتريوم، تمام، زاد البريشر انسايد ذا ليفت اتريوم. زين، وايضا نتيجه انه اكو كميه جديده من الدم ووصلت الى الفنتركل، تشوفون ايضا انه هاي يعني الليفت فنتريكولار بريشر ايضا زاد خلال هاي الفتره، اوكي، نتيجه انه اجت كميه جديده من الدم. هسه شنو احنا خلصنا الدايستولي وراح نبدي من السيستولي، يعني راح يصير عندي transition between the diastole and systole. زين، تعالوا خلينا نسوي زوم اكثر ونبدي نفتهم الموضوع شلون يصير بصورة افضل. خلينا نسوي زوم هنا. مثل ما شفتوا هنا انه الليفت اتريوم صار بي contraction وبالتالي زاد البريشر بي نتيجة الكونتراكشن اللي صار بالليفت اتريوم، تمام. ورا ما صار بي كونتراكشن للليفت اتريوم راح يصير وراها ريلاكسيشن، وهو اصلا فرغ من الدم من الليفت اتريوم، فراح يبدي البريشر انسايد ذا ليفت اتريوم يبدي يقل. بنفس الوقت الفنتركل راح يبدي شو يسوي؟ يبدي يصير بي كونتراكشن. الفنتركل نتيجة الديبولاريزيشن اللي دا يصير بيه راح يبدي يصير بي كونتراكشن حتى يبدي عملية السيستولي، حتى يبدي عملية الايجكشن اوف بلود. زين، حلو الامور. زين، فاذا الليفت اتريوم دا ينزل البريشر بي، الليفت فنتركل اذا تشوفون راح يبدي يزيد البريشر بي. فبهاي النقطة اللي مأشرين عليها، هاي النقطة اللي شوكت لما الليفت فنتركولار بريشر صار اعلى من الليفت اتريال بريشر راح ينسد عندي الميترال فالف. هي هاي النقطة اللي الليفت فنتركولار بريشر الدفعة مال الليفت فنتركل صارت اقوى من الدفعة مال الليفت اتريوم، فبالتالي راح ينسد الميترال فالف. فاذا بهاي النقطة صار عندي closure of the mitral valve. اذا تشوفون هاي النقطة وين صايرة؟ تقريبا at this point. اوكي، هذا كله احنا نسولف بالنورمال individual. زين، اذا رحنا البيشنت عنده mitral stenosis شو راح نشوفه هنا؟
تشوفون انه بالبيشنت اللي عنده mitral stenosis ونتيجة الستينوسيس of the mitral valve راح يبدي يصير عندي increase بالليفت atrial pressure. يعني البريشرز inside the left atrium تكون اعلى مثل ما تشوفون هنا. هاي هي النورمال بريشرز بالليفت اتريوم. while بالبيشنت اللي عنده mitral stenosis البريشرز inside the left atrium are higher. تمام؟ الليفت اتريال بريشر تشوفون هذا التريسنج مالته كله مال الليفت اتريال بريشر صاير بنقطة أعلى. الليفت اتريال بريشر يزيد بالميترال ستينوسيس، وهاي فشي معروف لأنه اكو يعني اكو تضيق بالميترال فالف، بالتالي اكو دم دا يتجمع داخل الليفت اتريوم، بالتالي البريشر انسايد ذا ليفت اتريوم راح يبدي يزيد. تمام؟ فبالتالي الليفت اتريال بريشر راح يبدي يزيد بالبيشنت اللي عندهم ميترال ستينوسيس. فتشوفون انه التريسنج اوف ذا ليفت اتريال بريشر كله مثل ما قلنا صاير بنقطه اعلى بالبيشنت اللي عندهم مايترال ستينوسيس. زين، الاشياء اللي راح تصير قبل شويه حتصير هسه نفس الشيء بالبيشنت اللي عندهم مايترال ستينوسيس. الكاردياك سايكل ما راح تتغير، فبالتالي راح يبدي الليفت اتريوم يملي بالدم، وهنا يزيد البريشر انسايد ذا ليفت فنتريكل، وبعدين يصير ادي ليفت اتريال كونتراكشن، وايضا يزيد البريشر شويه داخل الليفت فنتريكل نتيجه التقلص من الليفت اتريوم والدم الجديد اللي راح يبدي يجي. وبعدين ايش راح يصير عندي؟ راح تبدي يصير عملية transition between the diastole to systole. زين، مثل ما قلنا قبل شوية انه البريشر داخل الليفت اتريوم راح يبدي يقل. ليش؟ لانه الليفت اتريوم خلص الدم اللي بيه وداه الى الليفت فنتريكل. تمام؟ زين، والليفت فنتريكل ايش راح يبدي يسوي؟ راح يبدي يسوي depolarization and contraction، ويبدي البريشر بيزيد، راح يبدي يزيد البريشر داخل الليفت فنتريكل. تمام؟ هنا أنا أريدكم تنتبهوا لي على النقطة اللي الليفت فنتريكولار بريشر دا يعبر الليفت اتريال بريشر، واللي هي وين؟ هاي النقطة. هاي النقطة هي النقطة اللي راح ينسد بيها الميترال فالف. النقطة اللي الليفت فنتريكولار بريشر اللي هنا مثل ما تشوفوا صار أعلى من الليفت اتريال بريشر، بالتالي راح ينسد الميترال فالف. زين، هسه أريدكم تشوفوا لي هاي النقطة وين صايرة مقارنة بهاي النقطة. هاي النقطة مثل ما تشوفون صايرة أعلى من هاي النقطة. هنا بالنورمال بيشنت النقطة اللي ينسد بها الميترال فالف أو بالنورمال individual كانت at a lower pressure بضغط أقل. أما النقطة اللي ينسد بها الميترال فالف هنا شنو كانت؟ at a higher left ventricular pressure. يعني left ventricular pressure هنا صعد إلى وين؟ صعد إلى تقريبا تقريبا إلى 30. يلا نسد الميترال فالف. أما هنا فمثل ما تشوفون هنا تقريبا بال15 انسد الميترال فالف، اما هنا لل30 وصل الليفت فنتريكولار بريشر، يلا نسد الميترال فالف. فاذا تتوقعون السده مال الميترال فالف هنا تكون اقوى ولا اقل؟ اكيد راح تكون اقوى، لانه الليفت فنتريكولار فورس بهاي الحاله راح تكون اقوى لما راح ينسد الميترال فالف. يعني هنا كانما شنو؟ انت عندك باب والمقابلك دا يدفع عليها، هنا المقابلك دا يدفع بصورة أعلى أو بصورة أكثر، فبالتالي أنت دا تضطر أنه تدفع بصورة أقوى حتى تسد الباب. فبالتالي لما راح تدفع بصورة أقوى، لما راح تسد الباب، لما راح تتغلب عليه وتسد الباب، السدة مال الباب راح تكون أقوى لأن أنت دا تدفع بصورة أقوى. يعني الليفت فنتريكولار فورس باللحظة اللي دا ينسد بها الميترال فالف مثل ما تشوفون هنا أقوى من الليفت فنتريكولار فورس اللي دا ينسد بها الميترال فالف بالنورمال بيشنت أو بالنورمال individual. تمام؟ فلهذا سدة الميترال فالف هنا تكون أقوى، وبالتالي يصير عندي loud S1 بالبيشنت اللي عندهم mitral stenosis. تمام، هسه أشيلك افتهمنا ليش دا يصير عندي loud S1 بالميترال stenosis، بس شنو short PR interval وشنو long PR interval وعلاقتهن باللاود والسوفت فيرست هارت ساوند؟ ليش بالشورت بي ار انترفال يصير عندي لاود اس 1 وباللونج بي ار انترفال يصير عندي شنو؟ سوفت اس 1؟ بالبداية بس حتى يعني ارجعكم الى البرنسبلز. البي ار انترفال هي الفترة between الليفت اتريال
depolarization إلى left ventricular depolarization. يعني هو الديلي اللي يصير بالAV node حتى يصير عندي contraction بالleft atrium وبعدين يصير عندي contraction بالleft ventricle حتى ما يتقلصون سويا. تمام؟ حتى الدم الليفت اتريوم يفرغ الدم مالته الى الليفت فنتريكل وبعدين الليفت فنتريكل يبدي بعمليه التقلص. هذا هو الديلي اللي نسميه بالبي ار انترفال. زين، بالبيشنت خلينا نجي على اللونج بي ار انترفال. كل ما البي ار انترفال تكون لونج كل ما ايش راح يصير عندنا؟ مثل ما قلنا انه الليفت اتريوم نتيجه الكونتراكشن مالته راح يزيد البريشر بي مثل ما تشوفون هنا، وبعدين راح يبدي البريشر بي يقل بالليفت اتريوم. تمام؟ لانه خلاص فرغ الدم من عنده، فراح يبدي البريشر انسايد ذا ليفت اتريوم يبدي يقل. فكل ما عندي تايم بيريد اكثر بين الليفت اتريال كونتراكشن and the left ventricular contraction كل ما هذا البريشر بالليفت اتريوم يبدي يقل اكثر واكثر. يعني اذا الليفت اتريوم تقلص والليفت فنتريكل ما بدا التقلص مالته اتاخر، فالبريشر بالليفت اتريوم مثل ما تشوفون يبدي يقل ويقل ويقل. فبالتالي الليفت فنتريكل اول ما يبدي الكونتراكشن مالته راح يقدر انه يتغلب على الليفت اتريال بريشر. يعني مثل ما تشوفون هنا الليفت فنتريكولار بريشر راح يبدي يزيد، وهنا من البدايه راح يقدر يتغلب على الليفت اتريال بريشر. ليش؟ لانه الليفت اتريال بريشر بهاي النقطه صاير قليل، خلاص بدا يقل الليفت اتريال بريشر هنا. فبالتالي الليفت فنتريكولار بريشر من البدايه بعد الكونتراكشن بسيط يقدر يتغلب على الليفت اتريال بريشر وينسد الميترال فالف. فالسده مالته شو تكون بسيطه، سوفت اس1. ليش بسيطه؟ لانه بعدها التقلص الفنتريكل هنا مو قوي، من البدايه نسد الميترال فالف. اما اذا كان عندي شورت بي ار انترفال فايش راح يصير عندي؟ اذا عندي شورت بي ار انترفال فالليفت اتريوم هسه تقلص وبعد البريشر بي عالي انسايد ذا ليفت اتريوم راح يبدي الليفت فنتريكل يتقلص. يعني هو ماكو ديلي بيناتهم، البي ار انترفال قليله، ماكو ديلي بين ذا ليفت اتريال بريشر اند ذا ليفت فنتريكولار بريشر. فلهذا تشوفون هنا بانه حتى هنا الليفت فنتريكل راح يبدي يتقلص والليفت اتريوم هو بعدها استوى مخلص التقلص مالته وبعد البريشر بي اعلى. البريشر بي بعد هنا عالي بالليفت اتريوم. تمام؟ زين. فبالتالي الليفت فنتريكل حتى يقدر يتغلب على الليفت اتريال بريشر ويسد الميترال فالف ما راح ينسد من البدايه، انما الليفت فنتريكولار بريشر راح يزيد ويزيد الى ان يوصل للنقطه اللي يتغلب بها على الليفت اتريال بريشر يلا ينسد الميترال فالف. واذا تشوفون النقطه هنا اوكي واللي هي هاي النقطه اللي يتغلب بها الليفت فنتريكولار بريشر على الليفت اتريال بريشر اعلى من النقطه هاي اللي لما كان عندي لونج بي ار انترفال. فبالتالي الفورس قوه الليفت فنتريكل بهاي النقطه اعلى من قوه الليفت فنتريكل بهاي النقطه، تمام، اللي سولفنا عليها. فبالتالي سدة الميترال فالف تكون قويه هنا اوكي، لانه الليفت فنتريكل حتى يسد الميترال فالف اضطر انه يوصل الى بريشر اعلى حتى يسد الميترال فالف ويتغلب على الليفت اتريال بريشر. فبالتالي السدة هنا راح تكون أقوى، ولهذا الشورت بي ار انترفال تؤدي إلى لاود S1. تمام؟ فإذا it's all about physics مثل ما تشوفون سواء بالميترال ستينوسيس أو بالبي ار انترفال. ولنا خلصنا هذا الفيديو الخاص بالفيرست هارت ساوند والابنورماليتيز مالته. Thank you for watching.